السلام عليكم. في الفيديو الرابع ديال لا سيري HTML CSS. فهاد لا سيري غنهضروا على لي زيماج هما ان اليمون اللي هما مهم بزاف في ان سيت ويب. ضروري كتبغي تدخل تانسيري لي زيماج. غنشوفوا كيفاش نانسيريهم. عندنا هو لو فيشي لو دوسيي سيت ويب اللي فيه مون فيشي index.html. عندي اون ايماج اللي هي سميتها image.jpg. جبتها هاد image.jpg جبتها من ويكيميديا. هي هادي سامبلومون كليكيت عليها، درت ليها اونغيستري ليماج سو و غونوميتها. هو لو فيشي HTML ديالي. باش نانسيريو اون ايماج عندنا هي اون باليز اللي سميتها ايماج img. هاد img عندها ان اتريبيو اللي سميتو سورس. هاد ايماج من هذوك الانواع اللي كيتسدو راسهم بحال BR و HR. و هاد السورس كنحطو فيه لومبلاسمون ديال ليماج، حيت عندي ليماج عندي في نفس الدوسيي اللي فيه index.html. كاين سامبلومون نكتب ليه image.jpg jpeg اللي اونتر ايماج. كيبان لكم الا ما لقاهاش ما كيعرفش والو. هيا الايماج ديالي. باغ اكزومبل يمكن ليا نكتب تحت منها ان باراغراف. هاد الباراغراف غنديرو لا ديسكريبسيون ديالها. جيبو لا ديسكريبسيون ديرو ان BR ان BR هنايا باش لا غتورني على لين سامبلومون يقول لي ديسكريبسيون تحت من ليماج. هذا ان اكزومبل. كون سورس هو ناتريبي بحال ريفرسد و تايب في OL. كاين لينا واحد لاتريبي اخر اللي هو ويدج، اللي هو نعطيو شحال الويدج باغ اكزومبل 100 بيكسل. كتصغار كيبان لك راه كتصغار ماشي غير الويدج هو العرض، كيبان لك حتى الطول اللي هو الهايت حتى هو صغار. حيت ملي كتكتب اما ويدج ولا هايت ملي كيصغرها كيخلي لك لاسبيكت راسيو. الراسيو هو باغ اكزومبل كان عندي 200 في الويدج و100 في الهايت. درت الويدج رجعته 100 بوحدو، الهايت اوتوماتيكمون يولي 50. يبقى ديما الويدج دو فوا الهايت. الا ما بغيتيش يخلي لك لاسبي راسيو كتكتب ليه الهايت شحال بغيتي. مثلا باغ اكزومبل 100 اوتوماتيكمون هو غيقادا تولي ان ريكتونغل. يا كانت فيها 500 باغ ديفو شي غتعرض وما غطواش. باش نلقى لاسبيكت راسيو ديالها سامبلومون نرجعوها. الا حيدنا الويدج حيت 500 هو باغ ديفو كيبان لك ما كطرى ليه والو. كاين ان اوتر اتريبيو اللي هو الاين. هاد الاين كنعطيو ايغال و كنعطيو ان شي دو كاركتير بحال سورس. هنا كنكتبوا ليه باغ اكزومبل رايت هو اليمين، ليماج كتمشي لليمين كما كيبان لكم هنا. الا درت ليها الاين ليفت اللي هو اليسر كتمشي في اليسار، وكيبان لك اي حاجه تبعها كتطلع في هاد سميتو كتكتب في هاد الاسباس اللي بقى بيناتهم. باغ اكزومبل درنا هو اش كيبان لكم كيبدا يكبر. بون دابا درنا اون ايماج اللي كتكون اون لوكال. بغينا نشوفو كيفاش نجيبو اون ايماج ابارتيغ دان ان يو ار ال. باغ اكزومبل هاد ليماج بغيتها بلا ما ستوكيها عندي في بار لوكال تجيبها. سامبلومون كنكليكو دغوا كنعرفو ادريس ديالها، كوبي لادريس ديال ليماج. كنمشي هنايا وكنعطيه اون ادريس ديال ليماج. هادي لادريس http
ابلود ويكيميديا اكزومبل، سوفغارديو. كنشوفو ملي غنديرو اكتواليزي ليماج نفسها، واخا ما جبتهاش دابا، جبتها من سيت ويكيميديا. هذا كيتعرف بالهوت لينكين. الهوت لينكين هو كتجيب اون ايماج ابارتير دان سيت ويب اخر، يعني ليماج ما كتسيرفاش لك من السيرفر ديالك، يعني كتنقص لك الشارج على داك السيرفر. ولكن كاين دي سيت اللي كيمنعوها، وانا واخا دير تجيب لادريس ديال ليماج، ملي كتكتبها هنايا ما يبان لك والو، حيت كيكونوا اكتيفين واحد لوبسيون اللي كتمنعك من دير الهوت لينك، حيت كتولي تجيب ليماج من السيرفر ديالهم. باغ اكزومبل جا دخل لك 10000 واحد في السيت ويب ديالك، راه 10000 مره كتجيب ليماج من السيرفر ديالهم، يعني كتولي عليهم الضغط. من الاحسن و باغ اكزومبل لا تبدل هاد اللين غدا ويكيبيديا بدات ليا اللين مبقاش هو هذا، حطيته في لين اخر ما تبقاش خدامه ليا ليماج ديالي، ما يبان ليا والو، حيت كان ديما انا كنخدم على هاد اللين. الا هاد اللين مبقى كيعطيني والو صافي مبقاش كتجيب ليا حتى ايماج. علاش من الاحسن لي ميزيماج تحطهم في اون لوكال عندك في السيرفر ديالك، وتعطيهم لليوتيزاتور من السيرفر ديالك. يعني حتى الا كان تبدل اللين السيرفر ويكيميديا ما خدامش، كان ديك السيت اكتيفي لوبسيون ديال اللي كتمنع الهوت لينكين، يعني ديما ليماج غتعطيها لليوتيزاتور ديالك. بون وصلنا للاخر ديال الفيديو ديال ليماج. اللي عجبو هذا الفيديو ميرسي بارطاجيه ويدير ان لايك و سبسكرايب باش لا باش لا تكون نوتيفيه منين ابلودي شي فيديو جديد.